تعال نسمع شخير الحيوانات اللي راح يصدمك، ونبديها بشخير الفيل. يا اخوان اسمعوا لي شخير الفيل. تحس صافرة القطار بس مزنجرة. وهذا الحصان هيبة الهيبة، سمعوا لي صوته وهو يشخر. يا اخوان ما تحسونه نايم في فندق 5 نجوم؟ وهذا هو الدب، سمعوا لي صوته. هذا الدب ما يشخر، هذا يسوي زلزال على الخفيف. بس يا اخوان هذا صغير وهيك يشخر، العدل الكبير شلون؟ واكيد اكتب لي بالتعليقات شنو اكثر حيوان حبيت الشخير ماله.